تفضل. شو عم تعطيني كريم؟ منى هدير ما انتحرت. خلصتي من الاسطوانة؟ هاي منا رسالة انتحار، هاي ورقة من دفتر مذكراتها. كريم. ريا، ريا سيدنا، ماني قادرة اتحمل بقى أكتر. بقلبي من جوا بعرف شو الحل لأخلص من تعاستي. أنا وحدي بعرف شو الحل. هاي منا رسالة انتحار، اللي مكتوب هون مشاعر، مشاعر بنحس فيها كلنا كل يوم وبنكتب عنها. سيدنا فكر معي شوي، بنت اخذها قرار تنتحر ما رح تيجي تخزق ورقة من مذكراتها وتعملها رسالة انتحار. يعني يا بتكتب رسالة انتحار يا بتنتحر بلا ما تكتب شيء. ما رح تيجي تقول والله اليوم بدي انتحر أنا بس ما عارفة شو بدي أكتب، شو بعمل؟ بخزق ورقة من مذكراتي وبستعملها رسالة وداع. شو بدك تقول كريم؟ شو بدك تقول؟ قل لي. ضحيتين مش بس كانوا أصحابي أيام الجامعة سيدنا. تفضل.